مزيان بخير وعلى خير الحمد لله، كل شيء مزيان الحمد لله. حنا المغاربة كنفرحوا بأي حاجة كنفرحوا بها، أي حاجة كنفرحوا بها الحمد لله. وأول شيء كنقول هو القهوة، اللي بغى يشرب قهوة يشربها مسوسة، ما يشربهاش حلوة. لأن أنا كبرت في درب السلطان، كبرت في زدت في زدت درب مولاي شريف، وكبرت في درب السلطان كنشرب قهوة في درب السلطان، كنهود حتى لدرب السلطان قبل ما يكون هنا القهوة في سيدي عثمان. كنركب على الموتور ديالي كنهود لدرب السلطان كنشرب قهوة، كنشربها عند اتحاد القوة القوة الشعبية، تما كنت كنشرب قهوة. أنا دابا كنشرب قهوة عند هاد السيد هذا، كنريح هنايا. ملي كنكون شي بلاصة أخرى كنشربها في بلاصة أخرى، كنشربها في الدرب السلطان ولا نشربها في المدينة ولا نشربها إيه، كنت قاضي شي حاجة ولا بدا ما نشرب قهوة ونشربها مسوسة. ما نشربها هادشي علموه لي اليهود المغاربة، اليهود المغاربة هما اللي علموني هاد القهوة. كنت كندخل عندهم دري صغير عندي 16 عام، كيقول لي اليهودي المغربي يدخل عندي مرحبا بي، كيعطيني قهوة وأنا ما خدام ما ردام، كيعطيني 1000 فرنك، يقول لي يا مغربي عندك فلوس؟ كنقول لي ما عنديش، كيعطيني 10 دراهم. تعايش، عشنا مع ناس مزيانين الحمد لله، وصحابنا دابا راه توفاو، كلشي صحابنا توفاو، راه بقاو شي حاجه غير قليله اللي بقات دابا اللي بقات. الله يرحمهم. الله يرحمهم. وكنشكر جميع المغاربه. افطرت آه. لا افطرت على باش جيت كنشرب قهوه. تبارك الله عليك. وعاش الملك، الله الوطن الملك.